السلام عليكم الاخوان، معكم في هذا الدرس الجديد اللي هو la probabilité، وال titre كما كتشوفوا ديال l'épisode الاولى هو les arrangements sans et avec répétition. باش من نعرفوا باللي هادو هما les arrangements، لحقاش في التمرين اش قال لك عندنا واحد الصندوق فيه 6 د الكواري، قال لك نسحبوا على التوالي 4 د الكواري من 6. يعني ها الاول بعدا لقيناه باللي باش نعرفوا واش les arrangements هادو ولا la permutation. كاين فرق بين la permutation و les arrangements. La permutation كنعبرو عليها ب n و les arrangements كنعبرو عليها ب A. المهم الشرط الاول راه كاين ثلاثه الشروط. الشرط الاول قلنا في التمرين نسحبو 4 الكرات من 6. كون قال لينا نسحبو 6 من 6 يعني هذاك هو la permutation، ولكن في التمرين قالنا نسحبو 4 من 6 و سميتو يعني 4 parmi 6 يعني 4 من 6. وفي التمرين اشنو قال لنا في التمرين؟ التمرين غنقرا عليكم دابا. قال لك في واحد الصندوق عندنا 6 ديال الكواري، قال لك ont tiré successivement et sont remises 4 الكواري. والسؤال قال لك déterminer le nombre de résultats possibles. باش نعرفوا الشرط الثاني هو سميتو راه قال لنا في التمرين، قال لك ont tiré successivement عفوا successivement، ها هي نكتبها لكم ont tiré successivement. يعني قال لك على التوالي، يعني l'ordre كاين، l'ordre يعني l'ordre كاين. وقال لك عاوتاني et sont remises، يعني sans répétition، ما يمكنش لنا نعاودو. يعني دوك ثلاثة الشروط باش نعرفو واش les arrangements هادو ولا ماشي les arrangements تحققو. قلنا اللي هما 4 parmi 6 و l'ordre كاين و sans répétition، يعني هادشي كلشي الا جمعتيه غيعطيك les arrangements sans répétition. هاد ثلاثة كلشي arrangements sans répétition. والقاعدة ديالتو كتكتب على هاد الشكل هذا: A P n كتساوي n factorielle على n ناقص p factorielle. دابا ما بقالنا غير نعوض، ولكن الا غتعوضوا خاصكم تحسبوا، لحقاش ماشي بحال الباك. هنا في la fac خاصك تبين دير القاعده وتحسب بشويه عليك تتلقى النتيجه. يعني A P n كتساوي n، اش قلنا؟ n هي 6 مجموع الكواري، 6 factorielle على n ناقص p. n هي 6 ناقص 4 هي 2 factorielle. وهاجي كمينا نخرجوها كما شفتو في الباك، 6 factorielle هي 6 في 5 في 4 في 1 في 4 في 3 في 2 في 1. هذه هي 6 factorielle، و 2 factorielle هي 2 في 1 اللي هي 2. يعني غنحسبو هادي، غندير pause نحسبها. فاش حسبناها لقينا فيها 360. دابا غنمشيو لحقاش قلنا les arrangements sans et avec répétition. فهاد الاولى خدمناها sans répétition، هي فين درناها. في الثانيه غنخدموها avec répétition. Avec répétition هنا يعني l'ordre ما كاين، وهنا غنديرو غنحيدو هاد ال sans هادي، ها هي غنحيدوها ونديرو هنا avec répétition. والقاعده ديالها كتكتب على هاد الشكل هذا هكا، هاد هادي تكون بحال هكا P من n. يعني اجي اش كتساوي؟ كتساوي لنا وهادي كتساوي لنا هي n أس p. n هي ديما مجموع الكواري، و p هي اللي قلنا في التمرين p كيساوي 4، داكشي اللي هزينا نسحبو 4 من 6. يعني كتساوي لنا n هي 6 أس 4. 6 أس 4 كتساوي 1200، 1296. لاحظتوا الفرق بين avec répétition، sans répétition؟ الفرق فين كاين؟ المهم هذا هو التمرين ديالنا، وغنعاود ندير واحد الحلقة اخرى في هاد les arrangements باش تفهموهم بزاف مزيان. ما تنساوش تابوناو في la chaîne ديالي في يوتيوب، بارطاجيو الفيديو مع صحابكم، واللي عنده شي تمرين ولا شي حاجة يصيفطوا ليا، وغتلقاو la page ديالي في التحت في ال description. ديروا ليها like وصيفطوا ليا شي message الا عندكم شي مشكل ولا شي حاجه. ابوناو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.